ملح. وهنايا كنت نقطع في البصله باش نقليها ونقلي الفول نتاعي الشيرات. البصله الخضراء مع الفول تجي ولا اروع. جربوها الشيرات اللي ما تعرفوهاش، جربوها وردوا عليا بالخبر. هنايا هو الفول تاعي فار، راني رميت على البصله نتاعي. وهنايا ندير شوية ملح، شوية حر كحل وشوية كمون، يعني جا روعه ما شاء الله. اللي ما تبغاش الكمون ما ديش الكمون. هنايا انا نبقى نمرس فيه بهذيك تاع البطاطا خير من القارفو ولا مغرف ولا هذه، vite vite يجي ما شاء الله. هنايا كنت كملت الفول نتاعي. وهنايا شيرات خواتي صاي بدات القرعة تاع الغاز بدات تكمل، وهنايا الضيقه الكبيرة اللي بقيت نهز في القرعة ونعاود. هنايا الجلبان صاي كنت رميت لها البطاطا كانت غادي طيب. خواتاتي ادعوا لي ربي يدخلوا لنا الغاز كي قال لك في اقرب وقت ممكن، خاطر انا عييت ما قديش الله.